حمص القديمة، مواطن شريف سوري من حمص القديمة. نحن يا أخي هاي البناية ليكو شو عمل فينا، شو عملنا لبشار أسد نحن، شو عملنا للحكومة السورية؟ طلبنا الحرية. شو بس لأنه بدنا الحرية، قلنا بدنا الحرية، راح طرف البناية هاي، وهاي البناية هون على الأرض صورها، هاي البناية كلها رحلناها، هذا التراب والحجر كله رحلناه، ولد راح بالهاوين، ولد صار نص من نصه تحت ما في حديد لحديد، والمرأة راحت كمان بالهاوي بالقناصة. ايه، والاخر وواحد بالسجن قالوا اشتبهين فيه اشتباه اسامي. إيه طيب شو بدك تجنن الشعب؟ إيه انت ابن حرام ولا ابن حلال؟ بدنا نعرف عاد، فهمنا، لقد هرمنا. إيه خلاص حاجتك عاد. لك والله الكذب ما تعلمناه الا عدولكم الله وكيل. لك والله ما بنعرف نكذب لحد الان، شعب درويش نحن، شعب مواطن شريف، مواطنين شرفاء. الله لا يوفقكم. لا شو هالبلا هذا؟ انت بشار اسد من ظهر ابوك ولا مانك من ظهر ابوك؟ فهمنا بس مشان نعرف، مشان نعرف اذا واحد من ظهر ابوه ما بيخرب البلد، بدمر البلد مشان الحريه، واذا الشعب قال بده الحريه، عمين مثل لبنان، عود مستشار للرئيس الجديد وعود على جنب وخلي الرئيس الجديد يستلم. ايه العمى بقلبك حمار ولا شو قصتك انت؟ ولا ما بتفهم؟ يخرب بينك حرام تستلم البلد، ولك يخرب بينك ما خرجك تستلم رئيس صرامي، مندوب طنابر ما خرجك انت، مأمور طنابر ما خرجك انت. العمى بقلبك ان شاء الله، لك افهام عم يقول لك ما بدنا اياك، شو بدك تقعد غصب عن العالم؟ لك خراي عليك وعلى روسيا، ولك تضرب بعينك يخرب بيتك شو جحش ابن جحش، لعنة الله عليك، والله ما حد يسب ابي لحتى امشي وخلاص ما عاد عيدها. إيه ما بيفهم، ما في ضمير. هلا الشعب تفتح له، هلا العالم انشقت بعد سنة ونص لحتى انشق الشعب وتخيط. ولك قومتنا بالزلط شكيتك لله، لك مشيتنا بالثياب. شو بتريد؟ لك شو بتريد يا ابن الحرام يا بشار الاسد؟ شو بتريد؟ فهمنا. ولك حملنا السلاح ما خلصنا، ما حملنا السلاح ما خلصنا، ولك عم تتبلوا الناس تبلي وعم تكذبوا اعلان الصورة كاذب، كل العالم فضحتك، ولك تشرشحت ولسه الك عين تقعد بين عالم، ولك الك عين تواجه عالم ودول وتحكي معها. يخرب بيتك، كل شيء بحبك كذاب مثل حكايتك. قل لي من تعاشر اقول لك من انت. ولك كذاب ابن كذاب ابن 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 كذاب، لعنة الله عليك يا قسد. منيح، الله لا يوفقك يا حافظ قسد، ولك الله ينعن روحك وينعن ترابك يا حافظ الاسد، ولك ينعن ابوك اخذ اقرا على هالخلفه اللي خلفتها يا ابن الحرام يا ابن الزنوي. يخرب بيتك والله يا بشار، تكون من ظهر ابوك فلا تعمل هالعمل. دمرت البلد يا ابن الحرام. ولك تعال صور البلد وتفرج الهاون شو عم يساوي، لك تفرج الطيران شو عم يساوي يا ابن الكلب يا جحش يا ابن الجحش. ولك انا قد ابوك عم احكيك ينعن ابوك كلب ابن كلب. ولك روحت العباد، روحت العالم، عم فوتوا ينتهكوا العروضه يا كلب يا ابن الكلب. افهم يخرب بيتك، والله الطفل الصغير بيفهم اكثر منك. لك اللي سلمك جحش ابن جحش اكثر منك. لك كلياتكم ركض عصابي وكلاب، ما فيكم دين ولا فيكم شرف ولا فيكم ناموس ولا فيكم جنس الانسانيه اللي الله خلقها. حسبي الله ونعم الوكيل. لك شو بدنا نحكي كمان؟ شو بدنا نحكي معك؟ شو بدنا نحكي؟ ثلاث اولاد راحوا يخرب بيتك، ان شاء الله تروح روحك، ربينا الاولاد مشان تروح لنا اياهم. لك رملتنا بلا نسوان يا ابن الحرام، صرنا نمشي بالزلط بالشارع. كلب يا بشار يا كلب يا ابن الكلب يا عرس يا ابن العرس، اكثر من هيك بدك شو بدك لحتى تنقلع؟ ولك حرك ضميرك وناموسك وروح انقلع، ما بدنا اياك. العمى قال له حبني خذ لك جحش، قال له محبي ما بصير جحش. لك العمى بقلبك العمى، فاهم ولا؟